قصتنا النهاردة المرة دي مختلفة عشان قصة حصلت بجد. حط السماعة بتاعتك ويلا بينا. أنا هحكي لك القصة دي زي ما سمعتها بالظبط من ممرضة شغالة في العناية المركزة في مستشفى قديم في القاهرة. كانت بتحلف إنها حقيقية ومش قادرة تنساها لحد النهاردة. كانت نبطشية ليل في العناية المركزة في ليلة شتوية باردة. المكان بالليل كان تقيل وهادي بشكل يخوف. صوت الأجهزة أنين خافت وضوء أبيض بارد. دخل عندهم مريض حادث في أواخر الخمسينات بدون مرافق وبياناته ناقصة جدا. اتحط على سرير رقم 6، نفس السرير اللي الممرضين كانوا دايما يتجنبوه من غير سبب واضح. الممرضة لاحظت إن المريض ده رغم غيبوبته كل ما تقرب منه المؤشرات تعلى كأنه واعي بيها. وفي حوالي الساعة 2 بعد منتصف الليل سمعت صوت خبط خفيف جاي من عنده. راحت لقت صباعه بيتحرك ويخبط على السرير. مسكت ايده لقت برودة غير طبيعية. قربت منه وقالت: حضرتك سمعني؟ شفايفه اتحركت وبصوت نفس متقطع قال: هي واقفة وراكي. الممرضة اتخشبت، إحساس فوري إن في حد فعلا وراها. لفت بسرعة، مفيش حد. رجعت تبص ولقت عينيه مفتوحة نص فتحة وباصص جنبها كأنه شايف شخص واقف. بعدها بثواني جهاز القلب أعلن توقفه. حاولوا إنعاشه لكنه مات. الساعة 2:17 دقيقة وعلى وشه ابتسامة غريبة. بعد ما خلصوا وهي بتغطيه بالملاية سمعت الصوت تاني جنب ودنها: أنا لسه هنا. ساعتها جريت بره العناية وهي مرعوبة. لكن الصدمة الحقيقية حصلت بعد كده بساعات. مدير التمريض استدعاها الصبح وكان معاه دكتور كبير وموظف من شؤون العاملين. قالوا لها: ليه التقرير متأخر عن اللي حصل مع مريض سرير 6؟ هي استغربت وقالت: هو في حاجة؟ ده لسه متوفي امبارح بالليل. سكتوا لحظة وبعدين المدير قال: مريض ايه اللي توفي امبارح بالليل؟ قالت: ايوه، انا اللي كنت معاه. رد عليها بهدوء: لا، انت كنت في اجازة مرضية بقالك 10 ايام. الممرضة اتلخبطت وقالت: ازاي؟ انا كنت هنا طول الليل. فتحوا الكمبيوتر ولفوا الشاشة قدامها. جدول النبطشيات باين فيه اسم ممرضة تانية مستلمة الليل. وبعدين فتحوا كاميرات المراقبة للعناية المركزة الساعة 2 صباحا. الممرضة بتحكي إنها كانت واقفة قدام الشاشة بتستنى تشوف نفسها وهي بتقف جنب السرير. لكن اللي ظهر في الفيديو كان سرير رقم 6 فاضي، مفيش مريض ومفيش أي حد واقف جنبه. وفجأة في الفيديو باين بوضوح إن الملاية على السرير بتضغط كأن في جسم حد نايم وإيد غير مرئية بترتفع وتخبط خبطات خفيفة على المرتبة. الممرضة قالت إنها حست بدوار وقالت لهم: بس أنا شفته وكلمته وهو قال لي في حد وراكي. ساعتها المدير بصلها بجدية وقال: المريض الوحيد اللي مات على السرير ده قبل 10 أيام كان اسمه نفس الاسم اللي انت ذكرتيه في تقريرك المبدئي. وسكت لحظة وبعدين قال الجملة اللي خلتها تنهار: والليلة اللي مات فيها الممرضة النبطشية كانت انتي. اتجمدت في مكانها لأنها في اللحظة دي افتكرت الحقيقة اللي مخها كان رافضها طول الوقت، إنها قبل 10 أيام في نفس الساعة تقريبا كانت واقفة جنب نفس السرير لما مريض حادثة مسك إيده قبل ما يموت وبص وراها وقال: هي واقفة وراكي. وإنها فعلا لفت وآخر حاجة شافتها قبل ما تفقد الوعي ممرضة تانية واقفة وراها بنفس وشها بالظبط وبتبتسم.